السلام عليكم بنات، الله يكمل لكم بخير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم ان شاء الله تعالى. اليوم بديت بحماس بعد ما حمستوني وشجعتوني في الفيديوهات السابقه على تحضيرات رمضان. قلت الا وما نكمل معاهم تحضيراتي، باسكو كاين صراحه تحضيرات اللي ما نبارطاجيهمش معاكم، اللي كاين اللي يكونوا ضد، وكاين كل واحد واش يساعدو. انا الطرق اللي ينفعوني ولا التحضيرات اللي ينفعوني في الاعوام الماضيه راني نبارطاجيهم معاكم بكل حب وصدق. هنا بديت نبارطاجي معاكم. اول شيء حنخدم بيتزا، ميني بيتزا تكون اون بان، ولا داهمني الوقت نجبد لي ميني بيتزا ولا صوص طوماط تو سويت ندير ميني بيتزا نرافقها مع الشوربه تاعي لي تختلت للسهره تاع رمضان. على بالكم بعد الفطور يعني نفشلو واش نقول لك. هنا بديت نخدم في البيتخان تاعي. حطيت 2 كيلات تاع الماء دافئ، ندير لهم ماء دافئ، نزيد مغرف سكر صغيره مع مغرف كبيره تاع خمارة الخبز، فوالا، مع 3 مغارف كبار تاع الزيت، فقط 3 مغارف تاع الزيت كبار. واكيد نبدا نضيف في الفارينه وندير فوق الفارينه الملح ونحرك اون فوا بور توت. يعني البيتخا دائما نلقى تساؤلات عليه، باش يشد لكم اطول مده لازم ديروا تاع العجن في الدرجه الاولى فقط، ما تعيوش البيتخا تاعكم اكثر من حاجته باش يطول معكم. انا صراحه ديالي اللي كان عندي من قبل 8 سنين وهو عندي ولبس عليه ما شاء الله عمره الى قال اي راسي، باسكو نقرا الكتيب تاعو ونخدم به. يعني دائما التعليمات يكونوا في الكتاب مشوا بهم. وهذا البيتخان جبته صراحه في الاحمر باش يجي اسختي مع الدوزن اللي عندي في الكوزينه، شفتوا كلشي في الاحمر، وزيد فيه هذه تاع بروتيكسيون باش ما ترشلناش كامل الدنيا. فوالا، خليتها عركتها، عجنتها بالبيتخا وخليتها تخمر في هذاك الوقت. يعني دائما نقول لكم كونوا اذكياء في الكوزينه كيفاش توقفوا. هي راهي تخمر وانا راني طيب في طوماط تاعي كيما راكم شايفين. نخليها بقشور تاعها، نحي لها غير الشامبو تاعها، لقيتها بون بخي البنات. على بالكم حنا من جهتنا يتباع 12000 13000، كنا جايزين في الطريق لقيناها 8000. شوفوا شحال حميمه راهو شابه. جبت 2 كيلو، كل خطره ندير 2 كيلو نخطف، ماشي في نهار ندير 6 كيلو ونطيح من بعد كل ما نحكي لكمش تحضيرات رمضان صح يشدوا الوقت، مي نحب نخطف كل يوم شويه شويه. كيما كنتوا تشوفوا قطعتها ونحطها في الميكسور كيما راهي نميكسيها، ومن بعد نحطها في الطاجين تاعي اللي راني رايحه نطيب فيه هكذا، وندير لها الزيت. دائما ديري كميه على حساب الطوماطيش اللي عندك. ندير مغرف كبيره تاع الملح، مغرف ماشي معمره تاع السكر باش ما تجيناش قارصه، وندير توابل ملح وفلفل عكري. ما نديرش لاصوص طوماط البنات، بلوتو ما نديرش طوماط كونسونطري، ونحطها فوق النار التكتك. هاي اللي كدزت الزيت ونخليها طيب لي حتى تاخذ هذاك اللون. بعد نميكسيها ونستحفظ بها. دوك نوريكم الفكره كيفاش ندير باش نجبد ما خسرش بزاف. فوالا، نخلطهم ونغطيها ونحطها فوق النار. لو طون اللي كنت نخدم فيه هذيك لاصوص طوماط راهي خمرت لي، اكيد انا نعاود نروح نحطها تحت الفور باش تخمر لي تو سويت. نحكمها نسوبودري الفارينه بكميه كبيره. كل شايفين العجينه تاعي باش تجيني البيتزا تاعي مفخفخه خفيفه تاكلي منها ما تشبعيش، اني نديرها كما كل شايفين طريه. ومن بعد نسوبودري الفارينه ونحطها. بعد ما حليتها لازم خليها 2 دقائق هكذا. علاش؟ باش كي نحكموا الطابع تاعنا، كيما انا استعملت هذا الكاس باسكو الفم تاعو قاطع، نحكمها نقطع كيما نقولوا ما تصغارليش ما تتقلصش. نعاود البنات لي زابي وما يسمعوش الفيديو كامل، كي نحلوا العجينه تاعنا من المستحسن خليها 2 دقائق هكاك محلوله قبل ما تقطعي، شغل تعاونيها باش ترتاح. ومن بعد كي نقطعوا شوفوا الشكل تاعها ما يديفورماش، يقعد على حاله. نحكمها نحيها كما كنت تلاحظوا كامل، نقطعها ومن بعد نحي هذوك الزوائد يتنحاولي فاسيلمون باسكو رانا مسوبودرين الفارينه بكميه ما شاء الله. ولا ديري بابي كويسون واش كاين عندك في الدار. فوالا، هنا بعد ما كملتهم كاعيتك نحي، قلت لكم هاي لك العجينه، ونعاود نطمها بيديا ونحطها دكوتي، نغطيها برك باش ما تنشفليش. لو طوني نرفدهم كاعيتك نحطهم في السنيوه تقعد على حالها، يعني تعاود شغل تريحي فوا بورتوت، يعني من دار وجديد هكذا. ومن بعد نحكمهم هذو الدوائر. شوفوا شحال جا الشكل تاعهم ما شاء الله، باسكو خليناها ارتاحت العجينه، ماشي غير نحلها توتسويت نولي نقطع بالقطاعه ولا كيما السنيوات تاعي تاع الفور هذاك ما يقطعوا ما يلصقوش صراحه. ومن بعد غير نعمرها في السنيوات. لازم اني نبيكيها بالفرشات، لازم نخليها توتسويت. انا بعد ما بيكيتها ما نخليها تخمر ما والو، سي بون
كيما راهي نرفدها ندخلها في فرن مسخن من قبل ونخليها تطيب لمده 7 دقائق سخون الفرن. شوفوا البنات، فرن سخون نشعلو من الفوق ومن التحت ونخليها 7 دقائق، من بعد نحيها وخليها تبرد. شوفوا كيفاش تطيب، ومن بعد ندير لها بالبابي فيلم. زابيت هذيك اللقطه، ندير لها بابي فيلم وهي بارده البنات هكذا، نخليها بابي فيلم. من بعد شوفوني واش ندير لها. نرجع هنا لاصوص طوماط تاعي اللي ومن بعد نلقاها كي الحسنه. هاي لك الطوماطيش بعد ما طابت لي وهي سخونه نميكسيها كيما راهي. فوالا نكسيها جيدا ونخليها تبرد، ونشوفوا كيف نخزنها باش نربح ليسباس والوقت باش كي تديكونجلالي ما تخسرليش كميه كبيره. هاي ليك هنايا حكمت كل 5 درتهم في بابي فيلم باش ما ترفدليش الريحه. كيما على بالكم الكونجيلاتور راهو مسكين، راهو هذه ايامه يعني راهو معمر الله يبارك. بصح انا لاستيس اللي نديرها ندير حبه فحم نديرها لتحت تمص لي كامل الريحه، حبه فحم هكاك خضراء يعني قبل ما نطيبوها اكيد تحرقيها حطيها لتحت في الكونجيلاتور تمص لك الريحه. انا درتها بالبابي فيلم وحطيت في الساشي تاع الزيبلوك باش نضمن انها ما تمتصليش الريحه. خلاص لو طوني كتبرد لي لاصوص طوماط حكمت هذوك لي غوبلي اللي شريت قلت لكم العلبه فيها 130,000. درت فيها القارص، ديري فيها التشينه، ديري فيها هكا لاصوص طوماط. دوكا انا ان شاء الله في رمضان جبت بالغوبلي واحد يكفيني للبيتزا الكراتا، زعما ندير هكا كراتا تاع طرشي فخسي في الفوغ، لازانيا ولا نيمبورط كل حاجه نجبدها ونلقاها كل حسنه. نجوزو دوكا للقارص. حبوا انايا في البسبوسات في الطابع في الكروكي يرد الروح يعني النكهه تاعو. راني حكمت بهذه ليكونوم اني نقطع غير القشره. كنت تشوفوا راني نعاود ناكد بالعاني نوريكم بلي ما تجبدوش هذاك الابيض يدير المروريه. نحكم غير بشويه يعني نوريكم بلي ما تعبزيش على ليكونوم باش تقطعي، اما حطيه غير من الفوق يعني غير على لا سيرفاس تاعو وقطعي. فهمتوني؟ جيسبر لحقت الفكره. هاي اللي هنا نوري لكم كيفاش نقيتو كاع القارص. بداي خطوه بخطوه البنات، ماشي اوبليجي انا نحب في الفيديو نعطيكم بزاف افكار، سينو انت كل يوم خط في حاجه ماشي اوبليجي ديري كامل هذا الخير. واحد الاخت بعث لي في الانستغرام نحييها تقول لي حسنه اللي ديريها راني نديرها. قالت لي خلاص مولا بيتي يقول لي واش درت لكم اليوم هذيك حسنه؟ كنت تضحك معايا والله غير جابت لي ضحكه. واش درت لكم هذيك حسنه كش ما نجيب لك اليوم؟ قالت لي والله غير كاع واش درتي التحضيرات الاولى راني درتهم وصورت لي سختو دات سوكسي بزاف هذاك تاع الزيتون بالزروديه راكو بزاف تجربات بعثوهم لي يعني بارك الله فيكم. بعد 5 ايام الاستهلاك الاخوات اللي قالوا لي كيفاش نستهلكوه 5 ايام حطيه غير في الفريجيدار غير هذوك المخللات اللي ديريهم في تحت البوطاجي في مكان مظلم. هنايا رحت حكمت هذيك القارص بعد ما قطعته ودرت هذاك الجست باش نخرج له السيترون. دوري هكذا بين يديك باش تخرجي له هذاك السيترون يعني الماء يكون بزاف ليكيد فيه. ورحت عصرته عادي عصرناه وجيت هنايا لهذاك الزست بعد ما كملت العصير خليتها تريح وجيت هنا نكمل يعني الجزء الثاني. درت الزست ثاني سكرفشته في الاشواق خرج لي ما شاء الله. نحطه هنايا عادي نحطه في الساشي تاع الزيبلوك. بزاف اخوات مع انه جاوبت في الفيديو كاين لي زابو ما يسمعوش كامل الفيديو للاسف. راني قلت هذوما لي ساشي تاع الزيبلوك يتباعوا كامل في سوبيرات تقدري تعاودي تستعمليهم في حاله ما ثقبولكش ولا تقطعوا لك. الا تقطعوا سيبهم يعني الفايده تاعهم يعني كانت تستحفظ بالماكله بطريقه امنه وصحيه. كي تنثقب خلاص ما تقدريش تعاودي تستعمليها. نفرغ هذاك القارص هنا ونفرشو ونحطو في بلا هكا في طبسي بلا وندخلو كونجيلاتور باش كل ما نجي نجبد كميه نقدر نجبد خير ما يقعد ملكز هكذايا في ساشي. كل ما تجي تجبدي يجيك ديفيسيل يعني هذه باش يسهلوا لنا العمل فقط. مع العصير ومع كملت هنايا حاولي هذوك القشور كيما على بالكم حطيتهم في كوكوط عادي ودرت لهم كميه يعني تاع السكر يعني انت عينك هي ميزانك. انا تنمو دائما هذه الخطوه نديرها باش نصدقكم القول. دائما يقعد عندي رود سكر في الفريجيدار الشربات نستعملها هكذايا وندير لها الماء. اكيد هنا كي ندير الماء لا درت لتر نخليه يغلي حتى يولي نصف لتر. العصير هذا هو بعد ما عصرته وتلاحظوا كامل كونتيتي حصرتها. حكمت انايا لي غوبلي الساشي الكبيره كامل هذو تاع لي غوبلي شحال تواسي 30,000 البنات كبيره تديري فيها بزاف حاجات. تشينا كنت تشوفوا قطعتها دي غوندال وخليتها ما حبيتش نصورها لربح الوقت. اللوز بعد ما رحيته ديروا 3 كيلات من اللوز بكيله من السكر. كيله ناقصه شويه انا بيان سور لانه حنديرها في لاصوص المرقه تاع الطاجين نحلو حلوه باش يكون ليكيليبر في الحلاوه يعني. فوالا 3 كيلات بكيله. انا جاتني 4 كيلات يبقى درت كيله وربع
كيلو وربع. نحتاج البيض، راكم تلاحظوا نخلط الوصفه السكر مع اللوز جيدا، ونبدا نضيف الحبه الاولى تاع البيض. هي الصراحه كاين يديروه غير بالصفر تاع البيض، انا جربته بالصفار يجي اصفر، وجربته بالبيض حبه كامله يعني ما يجيش اصفر فقط. بطريقتين يجي ناجح. يعني درت 2 حبات كاملين، الحبه الثالثه درت غير الصفار. وانتي واش حبيتي؟ انا عطيتك يديروا كامل الصفار يجي اللون تاعو اصفر، يعني اللون تاعو اساس. خليت هذيك البياض تاع الحبه تاع البيض الاخيره درتها باش هي بيها لين كيما نقولوا قبل ما نقليو هذا الشبح الصفراء لازم نغطسوه في بياض البيض ولا نديرو غير بالبانسو. الصراحة هي الوصفة تقول دائما، أنا نقول لكم الوصفة الأصلية وانتم أحرار، وأنا بحكم نحب نجرب يعني حاجات اللي يشدوا لي الوقت ويضيعوا لي وقتي في الكوزينة، نحب أوبن اللي كيدي عليا. وش وليت ندير؟ أوليو كنت نقليهم من الديبي يعني الأعوام الماضية كنت نقليهم 2 قليات. مي هذا العام الحمد لله وليت نقليهم قلية واحدة، نقص للنار شوية حتى تسخن هذيك الزيت جيدا، نقليه ومره واحده فقط، ما نقليش 2 خطرات يعني ماشي نحيه تكوتي حتى يبرد باش نصدقكم القلب. وانتم احرار. التقطع تحبي تحليها خبزه كيما بيتزا باغ اكزومبل، خبزه وتقطعي كيما نقولوا هذوك لي بورت بياس تاع بورت بياس تاع الشبح الصفراء. انا لا نحب ندير الطريقه التقليديه تاع بكري وزمان اللي كبرنا بها وتعلمناها، مثلثات، وحده درتها ديبولات صغيورين هكذايا وعبصتها هكا بيدي باش ندير الشكل. وانتي لكن الحريه، انا نحب نعطي الافكار للي ما عندهمش لي زومبورت بياس واللي ما يحبوش يقعدوا واقفين في الكوزينه، نبارطاجي معكم التجربه اللي درتها انا وصدقت لي ناجحه. هنا نديروا لها ماشي تغطسيها الحبه، لا بالبانسو ديري سورتو من لي كوتي باش ما تخرجلكش كيما نقولوا العقده كي تدخليها في الزيت. نروحوا للقليان. وديريها فوق البابي كويسون كما كنت تلاحظوا باش ما يكونش معمره بالبياض البيض، وكي تقليها ما ديرناش هذيك لاكوش بيضه تاع بياض البيض. انا كي يكون سخون من بعد نقص له النار نصف شويه شويه، ماشي قويه حتى تلهبه لي النار ولا تحرقه لي. امانه شوفوا كيفاه جاو، يعني بلا ما تزيدوا تخسروا الزيت عليكم وتزيدوا توقفي بزاف، نخمو على لي فاغيس، نخمو على كلش حنا. هنا واحد الهديه اللي وصلتني من الصحراوي البنات، التمر تاعهم روعه، يعني فرق سبحان الله ونديرها ماشي كيف الحبه تاعو الله يبارك. والله غير فرحت بها، ونشكر الاخت اللي بعثتها لي وقالت لي ما تذكريش اسمي باش تلحقها الاجر ان شاء الله. بارك الله فيها وربي يبارك لها في صحتها، قولوا امين. هنا قسمتهم على جزئين كما كنتم شايفين، واحده درت فيها هكا صغار حبات مفركتين يعني باش نكسروا بهم الصيام، وهذوك خليتهم بالغصون باش هكا الا جيك ضيف تحطيه في الطابله يعني في الطبسي يعني شنو همه. هذه هي طريقتي كيفاش تحفظ به. كي تجبديه حطيه فوق بلون طرافاي لاباس عليه، يعاود ديكونجلا. للاخوات اللي ما يعرفوش طريقه كيفاش نكونجليه، لازم برك ديروا في ساشي محكمه الغلق، على بالكم كونجيلاتور يكون معمر هكا. هذا حليب، هذا طوماطيش، هذا ثوم باش ما يشمش الريحه فقط، وعاودي تجبديه حطيه فوق بلون طرافاي يقعد على باس عليه. هذو هما التحضيرات اللي درناهم اليوم وبارطاجيتهم معكم. نجوز هنايا حبيت نفيد كامل الاخوات اللي عندهم مشاريع راهم يشوفوا فيا. جبت لكم واحد الشركه تتبنى اي مشروع صغير، بالك انتي تصغريه في عينيك وهي راح تكبره لك. تبحثي لهم فقط يعني وباطل البنات. علاش حبيت نبارطاجي معكم للامانه؟ لانه حيفيد كامل الاخوات اللي عندهم مشروع صغير. تخدمي صابون، تخدمي شمع، تخدمي توابل، تخدمي هكايا تخيطي طابليه، تخيطي اكتشفتي دي برودوي هكا درتيهم للوجه طبيعيين كما انا هنا بعثولي كامل دي شانتيون شفتهم. هذه الشركه تقوم هي بالتسويق للمنتج تاعكم، تعرضه لكم، دير لكم الاشهار، واكيد راح تدي نسبه معكم بطبيعه الحال. الكل اخت طموحه وحابه تطور من نفسها وكما نقولوا المنتج تاعها يوصل للبعيد. علاش لا انا مع نشجع منتوجات بلادي، وثانيا نحب نشجع هك البنات اللي يخدموا من ديارهم، تخدم بعرق جبينها. هذه الشركه المصغره اللي بدات بسم الله حبيت نتبدا معكم انتم مشتركاتي، لكل وحده عندها حرفه تبيعي ما نيمبورت كل حاجه تبيعي، يعني نقول تطرزي ديري لا برودري ديري حاجه، بحثوا لها كيما هنا شوفوا كاين دي برودوي ناتورال هنا للتبييض. واحد اللي كريم راكم شايفين هذا عنده جربته هذا للفم الناس اللي عندهم تقرحات، وكل شيء طبيعي 100% البنات، سورتو الناس اللي عندهم الالرجي كي حالتي ما يحبوا يديروا والو في وجوههم، حاجه طبيعيه. الاخت اللي تشوف فيا وحبت وعندها منتج تحب تنصح به الاخوات الا وما تتصل بهذه الشركه اللي نخلي لكم الرقم تاعها في اول تعليق. الصفحه تاعهم تدخلوا تضربوا طله وتدوا فكره على واش عندهم ما عندهمش، وهما يقبلوا كامل الحرفيات ما كاش اكسبسيون، فقط يحبوا الاتقان في العمل اكيد
اكيد وتكون حاجه دو كاليتي ودو كونفيونس. انا حاب نبارطاجيها معكم. شوفوا الله يبارك هذه تاع مسك الطهاره عجبتني كهديه ان شاء الله لامهاتنا لحباباتنا لخياتنا، ما باليش انا كل واحد فكره عجبتني سورتو لامبالاج تاعها ما شاء الله سو كيوت كيما تقول بوش. هذه هي البنات، الارقام تلقاوهم في اول تعليق والصفحه تاع الفيسبوك تاعهم. حتى شوفي هذه هي ليكونوميك وشايفينها اللي تقطع لي فخيتو كامل. شامبو هذه تساقط الشعر اكيد رايحه نجربوا لعل بوش عندها الفراغات بزاف في الشعر تاعها، زادت هكا ما حبش يروح لهذا جربت لها كلش، بصح نحب نجرب حاجه طبيعيه. هذا اللي اتيراني بزاف، هذا تساقط الشعر باش الكثافه تاع الشعر جربتوه، الكثافه تاعو ما شاء الله. مانيش نديركم في الاشهار للمنتجات، لا ندير لكم اشهار للكل حرفيه، ولا تعرفي كاش وحده حبيبتك تخدم في صابون شمع ما باليش انا عندها حرفه في يديها، شجعيها وبعثي لها هذا الفيديو باش تتصل بالشركه هذه ويمولوها لها. احبكم في الله، سلام.